الماء من الموارد النادرة التي وجبت حمايتها، خاصة أن كمية المياه العذبة المتوفرة على الأرض محدودة. أياً كان البلد الذي ننتمي إليه، تعتبر كمية المياه العذبة المتوفرة إشكالية بالنسبة لنا جميعاً. هنا في المغرب في ولاية تطوان، المشروع الواسع لإزالة التلوث والصرف الصحي للمياه يوفر إجابة عملية وفعالة. يرجع هذا المشروع الطموح إلى توجيهات صاحب الجلالة الملك محمد السادس، الذي يؤكد باستمرار على أهمية حماية البيئة من أجل مستقبل المغرب ورفاهية ساكنته. في إطار تحسين الخدمات بالنسبة للمواطنين والساكنة ديال المنطقة، وكذلك قصد المحافظة على البيئة، تم إعداد برنامج منذ سنة 2006. هذا البرنامج فيه جوج الأشطر. الشوط الأول كيهم تجهيز الأحياء بالماء الصالح للشرب والتطهير السائل تجهيز بالشبكة ضرورية، لا من ناحية مياه الأمطار ولا من ناحية المياه العديمة. وكاين شطر ثاني اللي كيخص التطهير. هذا الشطر الثاني هو اللي فيه تجميع المياه العديمة والتطهير ديالها، سواء في المنطقة في المحطة ديال تطوان اللي كتجمع التطهير ديال المارتيل المضيق وتطوان، أو في المحطة ديال تامودابي اللي كتقوم بالتطهير ديال المياه العديمة ديال مدينة الفنيدق والمنطقة الشاطئية ما بين المضيق والفنيدق. والعلاج الوحيد لهذا التلوث المائي هي محطة المعالجة. محطة المعالجة التي كانت من مطالب جمعيتنا والمجتمع المدني بصفة عامة منذ شهور وسنوات، وهذا ما أخذ يتحقق فعلا بفضل المحطتين الكبيرتين، محطة تامودابي ومحطة سان مارتين. في هذه الناحية أخذ التلوث يقل شيئا فشيئا، وننتظر أن ينتهي نهائيا في المستقبل ليصير فعلا شواطئ هذه المدينة شواطئ آمنة من الناحية الصحية. شيء اخر هو بعض المداشر والدواوير اللي كانت كتنعدم فيهم سواء الاناره او الواد الحار، يعني واد الصبحير او الماء، يعني بفضل الجهود ديال الشركه ديال امانليس، وكذلك بفضل الجهود ديال الجمعيه لحمايه المستهلك تم تزويد هذه الدواوير بكل ما يلزمها من الماء والتطهير والكهرباء. الوضعيه لقينا ماشي في تحسن. قبل من شي عام، قبل من هذا الوقت كنا مكرفسين، يعني ما كانش عندنا الودان، ما كان بزاف د الحاجات ما كناش كنستافدوا منها. دابا عندنا الواد ديالنا، عندنا الماء، عندنا الضوء، بزاف د الحاجات تحسنت بزاف من عام دابا الحمد لله. هذا البرنامج الذي تم إنجازه حقق أهدافه في استجابة لمقتضيات إزالة التلوث والمحافظة على البيئات الطبيعية واحتياجات السكان المحليين، وكذا الوافدين في فصل الصيف الذين يزداد عددهم بانتظام. وقد أمكن تحقيق ذلك لا سيما بفضل إنشاء البنية التحتية وتطوير المعدات وترقية الأحياء المتخلفة التجهيز. ويوفر هذا البرنامج بالنسبة للمياه العادمة للمناطق المعنية الجمع، النقل، التطهير والتفريغ تحت المراقبة. مع محطة تامودابي التي تسمح بإعادة استخدام المياه العادمة بعد العلاج، يعزز الجهاز إمكانية تحقيق التنمية المستدامة في المنطقة، ويضمن لسكانها حياة أفضل في بيئة صحية، وأيضاً أكثر أمناً في حالة هطول أمطار غزيرة. ونظرا للعطف ديال صاحب الجلاله على المنطقه ديال الشمال خصوص تطوان والمدن المجاوره، قامت السلطات المعنيه بتمويل 50% تقريبا من التكلفه ديال هذا المشروع الكبير ديال تحميم الماء والتطهير السائل بالمدن ديال تطوان، المضيق، الفنيدق، مارتيل، وكذلك مدينه وادلو. هذا البرنامج الكلفه الاجماليه ديالو 2 مليار ديال الدرهم، مليار ديال الدرهم اللي تم التمويل ديالها من عقد التدبير المفوض، ومليار ديال الدرهم اللي هي مساهمه
ديال وزارة على الخصوص وزارة الداخلية عن طريق المديرية ديال جماعات المدير العامة ديال الجماعات المحلية، وكذلك وزارة البيئة اللي ساهمت في التطهير سواء في المحطة ديال تطوان ولا في المحطة ديال تمودابي. بعد سنوات من الدراسة والعمل، بعد تكوين العشرات من الفنيين المتخصصين، بعد التغلب على الصعوبات التقنية العديدة التي تتطلب تقنيات عالية جداً، من ضمنها المرور تحت نهر مارتيل وتركيب المصرف البحري سنة 2011، تم الانتهاء من إنشاء البنية التحتية الأكثر أهمية، محطة معالجة مياه الصرف الصحي بتمودابي بالنسبة لمنطقة الفنيدق، المضيق والساحل البحري، ومحطة للمعالجة الأولية والمصرف البحري بالنسبة لمدن تطوان، مارتيل والمضيق. قام جلالة الملك محمد السادس بتدشين محطتي تمودابي وتطوان في 10 ديسمبر 2011، وبعد بضعة أشهر تحديداً في يوم 11 أغسطس 2012 أعطى جلالة الملك رسمياً انطلاقة البرنامج الكبير لجعل واد لاو مركزاً اقتصادياً وسياحياً. من ضمن هذه المشاريع التنموية يعتمد مشروع التسويد بالماء الشروب والصرف الصحي لساحل أزلا واد لاو على تنفيذ مشروع محطة المعالجة الثالثة في واد لاو، على ربط شبكة أزلا بشبكة تطوان، وكذا على محطة التطهير المصغرة بأمسا، مشروع بميزانية قدرها 160 مليون درهم. بالنسبة لتطوان، المضيق ومارتيل، البنيات التحتية الرئيسية تتضمن ما يلي: قناة التجميع داخل المجال الحضري، 35 كيلومتر من القنوات والأنفاق وقنوات الدفع، 11 محطة ضخ من ضمنها 2 رئيسيتين، محطة المعالجة الأولية ومصرف بحري. في محطة المعالجة الأولية تتم إزالة المخلفات الصلبة، الزيوت والشحوم والرمال من المياه العادمة قبل أن يتم تخزينها وإرسالها إلى محطات التفريغ، ثم يتم تصريف المياه إلى البحر عن طريق المصرف البحري. مع هذه المعالجة الأولية يصبح البحر قادراً على استيعاب المزيد من مياه الصرف الصحي وتنظيفها بشكل طبيعي دون تعريض البيئة البحرية والشواطئ الساحلية لخطر التلوث. Actuellement, on refoule au maximum 50 000 m3 jour. Donc à peu près on est à 50% de la capacité de la station. Pour s'assurer du bon fonctionnement de la station, en fait, des prélèvements sont effectués très régulièrement, et à l'entrée, et à la sortie de la station, et sur le milieu naturel, c'est-à-dire en mer. Aujourd'hui, tous les effluents de la ville de Martil, de Mdir et de Tétouan, après traitement, ils arrivent ici à la station de mise en charge, puis ils sont rejetés en mer par l'émissaire à 3 km des côtes. رائدة من حيث البنية التحتية والتكنولوجيا، تعتبر محطة تمودابي الآن واحدة من أكثر المحطات كفاءة في المغرب وحتى أفريقيا. Pour le projet de dépollution de Tamo-Dabaye, il est composé de 8 stations de pompage, d'un réseau de collecte et d'une station d'épuration. Il est dimensionné pour traiter les effluents domestiques pour une population de 170 000 équivalents habitants et un débit moyen journalier de 31 000 mètres cubes jour. حتى تقوم بالمعالجة الأولية التي تزيل نفايات الصلبة، الرمال والزيوت مثل محطة تطوان، لكن هنا تمت إضافة المعالجة الأولى، الثانية والثالثة. بعد هذه المعالجات المتتالية ندخل مجال إعادة التقييم. حتى إذا كان الماء غير صالح للشرب يمكن إعادة استخدامه بأمان لسقي الحدائق والري. بعد المعالجة في الهاضم الضخم تصبح الحمأة المستخرجة من مياه الصرف الصحي قابلة للاستخدام كسماد للزراعة. هذا العلاج ينتج غازاً حيوياً، هذا الغاز يتم تخزينه في خزان بالوني ليستخدم كوقود لتدفئة الحمأة. كما يمكن لهذا الغاز توفير 30% من المتطلبات الكهربائية للمنشأة بعد التحويل.
مختبر تامودابي يقوم بتحليل جميع عينات محطتي تامودابي وتطوان. Si on veut faire une comparaison entre entrée et sortie, on a l'eau brute ici chargée des matières en suspension. Et ici, après traitement, en traitement secondaire, on obtient cette eau qui est épurée. Et par des analyses, on peut confirmer que le rendement épuratoire peut atteindre jusqu'à 90% en traitement secondaire. C'est une station on peut dire, qui est exemplaire à l'échelle nationale, aussi au Maroc, en termes d'efficacité de traitement des eaux usées. Les eaux usées qui sont déversées vers le traitement de l'immunité naturelle, elles respectent les normes marocaines, même les normes européennes. المدينة العتيقة لتطوان التي سجلت ضمن التراث العالمي من قبل اليونسكو لديها نظام خاص بها للمياه الصالحة للشرب سيكوندو. Donc, le projet de réhabilitation des réseaux de l'ancien Médina a fait l'objet de la convention qui vise la réhabilitation des réseaux eau potable, assainissement et secondo. Donc actuellement on est à 80% de taux de réalisation. On est sur la troisième tranche et la dernière et on vise la réhabilitation de 25 km de réseau tout confondu. Ce choix est très important parce qu'il s'agit d'investir environ 70 millions de dirhams dans un projet qui ne se voit pas, parce qu'il s'agit de consolider l'infrastructure. En fin de compte, c'est la première fois qu'on renouvelle le système secondo. Il y avait des fuites. Beaucoup de maisons qui sont tombées en ruine, c'était précisément cette fuite d'eau souterraine et maintenant on a mis fin à ce problème. Actuellement, on est en train de compléter le système, de réaliser la deuxième tranche des travaux de dépollution de la ville de Tétouan et le complément de dépollution sur axe Azla et Ouadlaou. Donc c'est un programme qui vise la mise à niveau de tous les quartiers de la wilaya entre Fnidak et Ouadlaou. إن النتائج واضحة اليوم والتحسن أكيد في جميع المجالات بالنسبة للسكان. على صعيد ولاية تطوان المناطق الحضرية مجهزة بنسبة 98% بمياه الشرب و95% بمرافق الصرف الصحي. بالنسبة للمناطق الأخرى الأشغال تسير بخطى ثابتة للقضاء على المشاكل المتبقية من التلوث والمياه العادمة. الدراية والخبرة أمكنت من تحقيق الأهداف الرئيسية، أضف إلى ذلك الوعي الجماعي فإنها تضمن مواجهة جميع التحديات من أجل مستقبل أفضل.